وهاي انا صرت قريب على الشلال. Wow، مع الشلال، اوه، فراشة قريب على الشلال. الهواء يجي بارد من الشلال بسبب الماء اللي ينزل. اوه، صراحة اول مرة، السنة اللي فاتت رحت ايضا، تسلقنا الجبال، بس ما شفت شلالات. اول مرة اشوف شلال في سويسرا. اوه، كلش حلو. Wow، طبيعة هنا جميلة جدا. هنا بصراحة ما اقدر انقل لكم الفكرة، لكن راح احاول احكيها لكم، انه هنا تجي ريحة مال طبيعة، خضار، مال ماي، ريحة يعني طيبة طيبة، جميلة جدا، هالريحة اللي تجي من الماي، روعة هاي الريحة. وهاي شوف الطريق ايش قدوته، طريق صغيرون بين الاشجار. Wow، شلال، wow شلال عبارة عن لوحة رسمها الله للبشرية. طبعا انا اصور لكم وشايل يوز وهذا الطريق كله. شوف هذا الورد، هذا الورد ينبت لوحده. Wow، ووهو. هوا بارد يجينا.